يتجمع عدد من النساء في هذا المنزل، يقدمن من بيوتهن بشكل يومي ليصنعن معا حكاية مختلفة. تعرفت على عائشة عبر الحريم، يعني في مكان يعني لمة نسوان مثل ما تقول، يعني كان نتكلم على، بعدها قلت بحاول يعني إني نتقدم يعني لا عندها في العمل. تقدمت وقبلتني والحمد لله، والآن أشتغل معاها. أشتغل يعني على سبيل المصروف المدرسة يعني للجهال. أحيانا كان أبوهم يخرج يشتغل فوق موتور، كان يوفر لنا كل الطلبات، بس من يوم كان أحيانا يخرج في حمله ويوقف العمل يعني ما يشتغلش، والآن وقفوا بشكل نهائي والحمد لله. يعني أحيانا ندي لهم مصروف، أحيانا يقزعوا بدون مصروف، أحيانا يكفينا أحيانا ما يكفيناش على حسب الوضع. لم تصل عائشة إلى هذه المكانة لدى النساء في مأرب إلا بعد أن تعبت لسنوات لتجد لنفسها متسعاً في زحام مدينة استقبلت مئات الآلاف من النازحين، وكان لديهم جميعاً هم واحد: أن يبدأوا حياة جديدة، أن يحاولوا نسيان ما حل بهم. اسمي عائشة أمين أحمد سلطان. عدد أفراد الأسرة 3 بنات و2 أولاد، وزوجي وأم زوجي. أكيد النزوح أثر علينا كثير، كنا مستقرين الحمد لله، كان عيشتنا تمام، وكان لكن تشردنا شوية بعد ما جينا مأرب. الحمد لله معي للأسرة، أنا اللي عيلة الأسرة. يعني كان زوجي جلس بالسجن، السجن جلس 3 سنين ونص، وأنا اللي كنت كعيلة الأسرة أربي عيالي وأدرسهم وأهتم بهم، واستمروا عن نجاحهم كل المشروع هذا. والله أول ما وصلنا إلى مأرب يعني عانينا بالسكن، جلسنا بسكن يعني ضيق زيادة وإيجاره غالي، ورجعنا يعني انتقلنا منه لسكن ثاني، وكان العيش يعني صعب، كان الإيجارات غالية علينا والصرفات كاثرة علينا. رجعنا بدينا حاولنا عدة مشاريع، مو عدة مشاريع، بعض يصير حاولت بالخياطة، حاولت بالكوافير يعني، وما استمرتش بينا، ما نجحش. ورجعت يعني حاولت بالمعجنات، الحمد لله يعني حس إنه لا بأس، المشروع بدي يتحسن شوي. والله مشروعي بدأ من البيت،
بدي أفكر يعني أعمل تراث، أعمل حلويات بالبيت أوزع على بقالات. يعني بعد أول شيء كان بقالة، ورجعنا ثنتين، ورجعنا بدينا نتوسع، ورجع أفكر إنني يعني أشغل نسوان غيري نتوسع بالمشروع، وبدأت أستأجر كل مكان، ويعني وبصر النسوان اللي هن محتاجات واللي هن يعني أسرهن مثلا بعضهن مستشهدوا زواجهن، بعضهن أكلمهن ويتكلم مثلا اللي هو محتاج، تبصر إنه محتاج تكلمه. والحمد لله بدي يعني العاملة تكثرين، بدي العمل يتوسع. عايشة مكافحة جدا كل ساعة، يعني أحيانا تكافح بأي شيء. أحيانا كأول بداية مشروعها يعني كانت أول حاجة تكافح يعني، وآخر شيء تبور تقول عادي. مرة ثانية تتصل لنا نجي العمل والخبز كمان، أحيانا تخبز كثير وأحيانا قليل، أحيانا يعني تقول يعني يخرب عليها، يعني أصحاب المحلات يحطوا عندهم فترة ما يدوش بساعتهم، يرجعوا يقولوا هذا مرتجع، يعملوا يومين 3 أيام ويردوا الحاجة. لو كانت تضرب احتياطها من شان الشغل اليوم ثاني، يعني ما تزيدش الخلطة ولا شيء. والله المنتجات يعني مثل الخبز يعني توزعين، وبنات الصحن توزعين هذول الصبح مثلا من الساعة 10 ابتدي التوزيع، لأنه ضروري يكون قدام الظهر وهو بالبقالات، لأنه يعني يتكل بالظهر. لكن مثل المعمول عادي يوزعون بعد العصر. والله برز المشاكل ضيق المكان، يعني العاملات كثير والمكان ضيق، يعني يضطر عيالي وزوجي إنهم يبكروا الصبح يخرجوا من البيت لما يزعلنا العاملات. يأخذ صادق ما قامت النساء بإعداده لتوزيعه في أرجاء المدينة، بينما يبدأ طاقم برنامج حيث الإنسان الممول من مؤسسة توكل كرمان بالنظر في حلم تلك المرأة التي تبحث عن الراغبات في العمل ومن يحتجن حقا للمساعدة. قصة الأخت عائشة وكفاحها أعرفها بما أنهم جيراننا. زوجها أسير عند الحوثي ل4 سنوات، وبدأت مشروعها هي في ظل الصعوبات التي يواجهها الناس في مأرب من غلاء المعيشة، فبدأت مشروعها الخاص من البيت من المنزل، فبدأت بالمعمول وتوزع للبقالات والمحلات المجاورة، فتعرفت عليها من هنا من القهوة. والله أهم النواقص مثل ما قلت لك يعني محل، يعني مثلا ضروري إنني أشتي أنقل المعمل لا محل، لأنه الآن متعب لنا لما إحنا بنفس المكان ونفس البيت، ما يقدروا عيالي يأخذوا راحتهم ولا زوجين، يعني ضروري إن إحنا نعمل لنا مكان مستقل، يعني محل خارجي. ونحتاج يعني تجهيز المحل وبعض الأثر، يعني نوعية الأفرام اللي على كهرباء تجي توقيت مثلا ما تخرب المعمل ولا تحرق، لأنه الآن يقع حريق بالمعمل يحرق المعمل بعض الأحيان، يعني ما يقدرون يضبطون الأفرام سوا. يتم إقرار المشروع ليكون كفيلاً بخلق فرص أكثر للنساء وجعلهن يقفن في مساندة أسرهن.
يعود منسق المشروع حاملاً معه ما كان حلم عائشة وما يجعل المكان مهيئاً، وحتى لا تضطر لإخراج أطفالها من المنزل حين يبدأ العمل في الغرف التي يعيشون فيها. عائشة كنت عونا للعديد من النساء، حيث الإنسان قرر دعم مشروعه لجعله أفضل. فيك الخير فعش إحسانك، لا تفقد أبداً إنسانك، حين ترى من فعلك أثراً فالأسعد أنت، في أعماقك شيء خير قد يحدث فرقاً. خلال أيام فقط عثرنا على المحل المناسب وبدأت عملية تجهيزه. حيث الإنسان. أحضرت الأجهزة الخاصة بالمحل، أفران كهربائية حديثة وأدوات تهوية وتكييف لجعل المكان مناسباً لاستقبال الزبائن.
خصص مكان لجلوس من يرغبون في تناول المخبوزات في المحل حتى لا تكتفي فقط بالتوزيع. وجاء يوم الافتتاح لتكون عائشة حاضرة مع جميع من يعملن معها في مشروع بدأ من مأساة رجل في السجن ليحرر عشرات النسوة من الفاقة إلى الإنتاج. فعش إحسانك لا تفقد أبدا إنسانك. والله كان شعوري حين وقت افتتاح المحل يعني شعور مغمر الفرحة ومشاهدة المحل جاهز والزباين والفريق العمل كامل حاضر وناس يعني حضروا الافتتاح. كان شعور لا يوصف. الحمد لله واشكر حيث الإنسان وقوفهم معنا. أسأل الله العظيم أن يجزيهم الخير وأن يكتب أجرهم. كل الفريق العمل كامل في رحلة. وأصلا المحل هو لما يشتهر المحل يعني يكون العمل مستمر يوميا هو لصالح الجميع، لصالحي وصالح العاملة. فرحان حسن فرحان كامل. والله بالنسبة لتسهيل العمل من قبل وبعد الآن تسهيل يعني فرق كبير، لأنه كان من قبل أفران العادية كان المعمول أغلبه يحرق عليه ناوي، لكن الآن توقيت فرن يخرج المعمول يعني نضج واحد كامل اللون. والله الشغل من قبل يعني كان مرتكز كثرت على المعمول بنفس الصحن يعني، لكن الآن لما المحل نوعنا مثلا عملنا أشياء جديدة من التراث، هذه القطع الكيك البسكويتات بسبوسة يعني نوعنا أشياء كثير يعني وقع تنوع بالعمل. الحمد لله تمام الآن. كون المشهد حولك مؤلم لا يعني أنك تستسلم. يوما ما سيقولون ترى كيف تمكنت بيدينك ستحقق ما. والله بالنسبة للعمل يعني من قبل يعني كان الزباين محدودين اللي قدهم مثلا يعرفوا لكن الآن لما هو محل أغلبهم يبصروا اللوحة ويعرفوا على المحل ويكثروا الزباين. إن شاء الله إنه متأمل إنه يقع يعني زباين كثير والناس يتعرفوا عليه وينشهر بإذن الله.
الإنسان. هذا البرنامج برعاية مؤسسة توكل كرمان.